exercice في module 1 des vibrations. Donc نحط لكم l'exercice في التصويرة. مهم عندنا يقولك soit une sphère de masse M et de rayon R fixée à l'extrémité d'une tige de masse négligeable. عندنا هاد لا ماس رانا ملصقينها في لا فان تاع لا تيج تاعنا والكتله تاع هاد لا تيج كلو مطرق ولا بايزومبل هادي نهملوها ما ندوهاش بعين الاعتبار في التمرين تاعنا. et de longueur L تسمى هادي كاع L. La tige effectue des oscillations de faible amplitude autour d'un axe fixe passant par le point O. Le point A de la tige هذا A tel que OA طول OA هو L sur 2 puisque هذه كاع L هذه هنايا L sur 2 وهذه L sur 2 est relié à un bâti fixe par un amortisseur. هذا l'amortisseur تاعنا de coefficient de frottement visqueux on donne J sphère عطاونا J moment d'inertie تاع sphère au point B. عطاوه لنا شحال. عندنا la première question قالنا calculer le moment d'inertie du système. théorème de Huygens. هنا قالوا نخدموا بالتhéorème de Huygens. théorème de Huygens هذا شي يقول غادي نديرو تي اش هي théorème Huygens. شي يقول هو جي عندنا انا نقولوا مومون دينارتي نرمزوا له بالجي تاعش هنا Huygens هو جي لو مومون دينارتي تاع اون سفير. هذا تيورم دو Huygens نخدموه كي تكون عندنا اون سفير جي تاع سفير مع هذاك لو بوين اللي عندنا غادي نسميه ان بوين ا نقولوا المركز تاعها راه في لو بوين ا بلس الكتله تاع هذيك لا سفير الكتله تاعها في الطول بين المركز اللي هو قلنا ا والبديه تاع هذيك الاخر. دوك أسنين هذا طول غادي نرسموها ما غاديش نديرو على تاع التمرين هنايا باش نفهموا القانون تاعنا. عندنا كان في هذه النقطه لز هذه لاتيج وهنايا راه السيلان. هذه النقطه راني مسميتها دروك ا هذه هي ا والبديه تاع لاتيج غادي راني مسميتها او هي او وهذه عندها اون ماس bien sûr que عندها une masse donc هي جي تاع السفير عند هذاك لو بوين بلس لا ماس تاع السفير في الطول أسنين في الطول تاع لاتيج أسنين اللي يربط ما بين مركز تاع لا سفير وين يبدا هذاك لي اكستريميتي تاع هذيك لاتيج. بون هذا هو القانون نحن نطبقوه على التمرين تاعنا. عندنا حنا هنا في التمرين قالوا لنا بي دونك عندي جي تاع السفير عند لو بوين بي بلس لا ماس تاعها وعلى حسب التمرين عندي بي او ولا او بي ما يتبدلوش هذا ماشي شويه تما نورمال غادي نسميها بي او و2 طول. جي سفير هذه طاوها لي في التمرين هذا باش نفهموا جي سفير طاوها لي في التمرين قال لك هي 2 sur 5 ام ار او كاري بلس ام تقعد ام سي اون ماس. دروك خاصني الطول بي او شوالا واش قلنا الطول تاع هاد لاتيج ال تسمى ال او كاري. هذه هي دروك شنو نقدو خلوها هاك ونقدروا نجبدو كي نقولها نجبدو الام عامل مشترك 2 على 5 ار او كاري زائد ال او كاري الكل في ام. هذه هي la première question تاعنا. La deuxième calculer l'énergie cinétique l'énergie potentielle et l'énergie de dissipation. هذه الحاجه جديده في هذا التمرين تاع دروك خطره اللي فاتت درنا كان عندنا غير l'énergie cinétique و l'énergie potentielle هذيك في لو سيستيم لينيير. دروك رانا في لو سيستيم امورتي كيفاش نعرفه كي يكون عندي امورتيسور صاي نشوف عندي امورتيسور نعرف راني في الدوزيام سيستيم اللي داخله فيه او دي هذه لازم نعقل عليها هكاك معلومه ولا مهم. قالوا لك الانرجي سينيتيك احنا نعرفوا باللي مش عاقله اذا قلتها في فيديو اللي فات مو عندنا الانرجي سينيتيك فيها زوج او سي تاع روتاسيون
دوران زائد او سي ترانسلاسيون انسحاب. دوران انسحاب، وكل وحده فيهم تساوي حاجه. تاع الروتاسيون هي 1 sur 2 جي تيتا بوين او كاري، وتاع الترانسلاسيون هي اللي نعرفوها كاع 1 sur 2 في او كاري، وكما نعرفو في هي اكس بوين. ثم هذه باش ما تبحرلكمش هي 1 sur 2 ام اكس بوين او كاري. دروك حنا نروحو نشوفو، حنا لازم نحفظو، ماشي نحفظو، خاص نفهمو بلي هذا هو القانون تاع الانرجي سينيتيك. نروح نشوف على حسب التمرين تاعي اسكو عندي للزوج، اسكو عندي هادي ولا هادي. بون، عندنا هنايا كانت عندنا اون ماس كانت هنا، حركناها بزاويه. دونك هنايا راه يصرى عندي دوران. هاد الاخر هادي راها الدور، اسكو راهي تنسحب؟ لا ماهيش تنسحب، راها الدور كاع. كي تنسحب الحاجه تقعد باغ اكزومبل كانت هنا سحبتها للفوق بدون زاويه، ما عنديش زاويه، ولا راها عاد هنا وسحبتها هنايا ما شكلتش زاويه. هنا راه عندي دوران، سما هادي ما نديروهاش في لو كا تاعنا هنايا. او سي هي 1 sur 2 جي تيتا بوين او كاري. وكما نعرفوا الاسئله كاع تجي متسلسله. هنايا الجي اللي غادي نستعمله ما غاديش نستعمل جي تاع السفير بارابور بي، نروحو نستعملو جي اللي حسبناها بالتيوريم دو هويغنز. تما خاص نكونوا دايرينها نيشان. ثم هنا هويغنز، جي هويغنز، نروحو نعوضو 1 sur 2 شحال لقيناها. نروحو 1 sur 2 ام جماعة الخير هذه 2 sur 5 r au carré plus l au carré. هذه كاع غير جي، وما نسوش تيتا بوين او كاري تاعنا. هذه الانرجي الاولى اللي طلبوها منا. دوزيام انرجي اللي قالوا عليها هي الانرجي بوتنسيال. حنا نعرفوا ثاني فيها زوج، فيها كي يكون عندنا حالة نابض اللي 1 sur 2 kx au carré. كي نشوف كا لازم نعرف شي يمثل الكونستون دو غيدور، عندها علاقة بالرسور. ثم اذا ما عنديش رسور كا ما عندهاش معنى، ما كانش. وعندنا ام جي اش، هذه كي تكون عندنا حاجه وغادي تطلع، ولا مهم نتوما ركزوا على الاش. تما راه عندي ارتفاع تبدل، راه عندي ارتفاع. كي كانت عندي حاجه راها في بلاصه، كي حركتها تبدل الارتفاع تاعها. كيما هنايا لازم نرسمو باش نفهموا اش راني قاعده نخرط. حنا تاعنا كانت هنا، هي في لاباس تاعها كانت هنا، كي حركناها ولا ضرب فيها ريح ولا معلى باليش ولات هنا طلعت، ثم راحت هنا. هذا ال وهذا نفسه تاني ال. غادي الخيط ما غاديش، لاتيج تاعنا ما غاديش تبدل الطول تاعها. حنايا خصنا هذا الارتفاع نبدو من المركز. هي كانت هنا صح نقولوا هنايا كانت هنا وطلعت. خصنا هذا الارتفاع، سما راه كاين عندي ارتفاع، وبالتالي باش ما نكثروش الهضره غادي نستعملوا هذا. ما نستعملش هذا باسكو لا وجود للرسور، دونك ما عنديش اش ندير به. جيسبر كو وصلت المعلومه، ما عرفتش كيفاش نوصلها اكثر من كده. هذه تروح للزيرو، تما ندي ام جي اش عطاونا ولا سقساونا ولا قالوا لنا عليها كاش معلومه، ما قالوا لناش. ثم خاص نحوس على اش تساوي. حنا قلنا بلي هذا ال، هذا كاع ال ياك، ثم هذا ال. غادي نحوس على هذه، نحجبو. خصني هذا وهذا هو الاش، تما غادي نديرها هنا باش يبانو. خصنا ماركر واحد اخر. وهذا شوفوا الغوز كاع هو ال، وهذا اش، وهذا غادي نسميه ال بريم ولا نسميه كيما بغيت.
غادي نسمي هذا ال بريم. وانا خصني اش يساوي، وهنا عندي بيان سور زاويه طيطه، حركنا بزاويه. غادي نقولوا ندي سينوس شايره، غادي نقولوا سينوس طيطه. سينوس هي المقابل على الوتر، المقابل هو هذا، غادي نقولوا نسميه زاد ولا حاجه، صح غادي نسميه زاد. على الوتر هو هذا ال على ال. اسكو زاد راه عنده، اسكو هذا راه عنده علاقه بالاش؟ ما عندهاش علاقه، تما ما غاديش ندي سينوس، ما تساعدنيش. ديزولي ما كاش يبان على بالي. قلنا بلي هنايا ديت سينوس، ثم المقابل هذا سميته زد، سميته على الوتر اللي هو سينوس طيطا زد على ال. اسكو هذا زد عنده علاقه بالاش؟ ما عندهش، ثم ما عندي، ما غادي ندير بالسينوس. نروح نسيي الكوس. كوس طيطا، كوس هي المجاور على الوتر. المجاور شوالا هذا كاع، المجاور هو ال بريم بلوتو، ال بريم على الوتر تاعي اللي هو ال بريم، ندير ال ناقص، و ال بريم هي شاه، هذه هي شاه. الخضر هو شاه، هو الغوز موان الاش، هذا ناقص هذا يعطيني هذا. ثم غادي ندير الغوز اللي هو ال ناقص الاورانج اللي هو الاش على ال. دروك راه عندي الاش، لقيت الاش يساوي بلوتو، لقيت خرج لي الاش، اي من نقدروا نخرجوها سهله. غادي نطلع ال، ثم تجينا ال كوس ال كوس تيتا هي ال موان اش، دونك اش غادي تروح منا تجيني ال موان ال كوس تيتا. خرجوا ال عامل مشترك هي 1 ناقص كوس تيتا. خرجت الاش دروك شايله بدلاله امور اللي نعرفها. نعرف الال ذكروه لي في التمرين، دوك حاجه تتعدى معروفه، والطيطه هي الزاويه اللي راها باينه، شو الاش لازم نجبده. ورياضيا نعرفوا باللي 1 موان كوس تيتا هي تيتا بريم نورمالمون سور 2. هي تيتا بريم سور 2، هذه عقلوا عليها. سمو دروك نروح نعوضها في الاو بي. هذه كاع هاد الخدمه في الاو بي كنا نبغي باسكو نحسب نعرفها. والجي هو تاع الثقل هو 9 فاصل حاجه، ولا غالبا من ندو 10. نروح نعوضو. ثم عندنا او بي هي ام جي، هذه لا تسمى هذه غادي تولي لنا اش هي ال في تيتا او كاري سور 2، هي ال في تيتا او كاري سور 2. سي بون، هذه هي الاو بي تاعنا، الانرجي الزوجه، الطاقه الزوجه تاعنا. نروح نزيدو الطاقه الثالثه اللي هي استعاد جديده نوعا ما، l'energie de dissipation. نرمزوا لها dissipation كيما واخا بوتونسيال بي هنايا، تما غادي نرمزوا لها دي. تساوي هي ان دومي الكويفيسيون دو فروتمون فيسكو، نرمزوا له هو يشبه الام والتي. مهم عارف الوسمح هذا كم تشوفوا هذا هو في تيتا اكس، كتروا لي الطيطات في اكس او كاري. دروك انايا خاصني دروك كلش كتبته بدلاله الطيطه. او بي خرج لي بدلاله الطيطه، والاو سي بدلاله الطيطه. هذا حنايا كي غادي من بعد غادي لازم نعرف بلي غادي من بعد غادي يكون كاين سؤال على اون ايكواسيون، وامبوسيبل غادي يكونوا عندي متغيرين، يا المتغير اكس يا المتغير تيتا، باسكو غادي لزوج يتغيروا بدلاله الزمن. انا نسحق واحد، ثم يا اما نكتبوا تيتا بدلاله الاكس يا اما الاكس بدلاله التيتا. حنا كيفاش هادي نجبدوها؟ من نعرف انايا دروك كيفاش نجيب الاكس والتيتا. حنا نرسمو هذا تاعنا، غادي نسيو الدوران نسيو نفهموا الدوران تاعه. وش قالوا لنا بلي عندنا لي زوسيلاسيون، معناتها التذبذب تاعنا غادي يكون فيه دي فيبل امبليتود. ثم غادي نديرو في راسنا بلي عندنا
الزوايا يتعدوا صغار. ثم نقولوا كان هنا تحرك هنا بزاوية تيتا، وهذيك التيتا صغيرة، وهذا حنايا كي غادي نديرو دوران غادي يجي هاك، حنا كي نديرو دوران يجي هاك، بصح من كترية اللي الزاوية صغيرة يولي يبان هاك. دوك انا عندي هذا حركته غير شويه، اسكو غادي يبان دوران؟ ما يبانش القوس، يبان حاجه صغيره. مهم غادي لازم نفهموا بلي يجي هاك. هذا اكس وهذه تيتا، وهذا الوتر تاعنا هو ال. ثم شنو راح ندير وهذا تاني هو ال. وحنايا رانا قارين في اون دي فيبراسيون، رانا قارين باللي بار لو ديفلوبمون ليميتي تاع سينوس غادي تخرج لنا سينوس تيتا تقارب تيتا. هذه في الكور. دونك هنايا ندير سينوس تيتا تساوي هي المقابل تسمى اكس على ال، وبما انه سينوس تيتا تقارب تيتا سما نديرو بلي تيتا هي اكس على ال. وانا بما انه راه عندي زوج طاقات بالتيتا لازم الثالثه نديرها بالتيتا، ماشي للزوج نبدلهم على وحده. ثم خاص نخرج الاكس بداله التيتا. اكس غادي تجينا تيتا فوا ال. هذه باش نفهموا في لي زيكزارسيس اللي غادي نحوسوا نبدلوا التيتا والاكس. دروك انا رانا في لينيرجي دو ديسيباسيون، تسمى راه عندي لامورتيسور، تسمى غادي المثلث اللي نحوس عليه هو هذا، غادي نحوسوا على هذا المثلث. تسمى خاصني دروك اكس بريم، بما انه خاصني اكس بريم لازم نلقى الاكس. نفس الطريقه هنايا شوالا غادي ندو سينوس تيتا، هذه التيتا سينوس تاعها هي المقابل هو توجور، هذا توجور هو اكس على الوتر. هذا شحال؟ هذا ال سور دو، هذا كاع ال، هذا ال سور دو على ال سور دو. دونك غادي تجينا تيتا هي اكس على ال سور دو. خلوها هكا. ثم الاكس شايله. قبل ما نكملوا هنايا غادي تولي لنا هذه 2 اكس على ال. ايا نخلي هاد ال نطلعه عن تيتا تجينا ال فوا تيتا، وهذا الدو يهود تسمى تجينا هكا. هذه هي الاكس، هذه الاكس تاعنا خرجناها. ودروك حنايا في لينيرجي دو ديسيباسيون نسحقوا اكس بريم، ثم نروح نشتقها. فيها شويه خدمه بصح بالولف تولي سهله. ثم لقينا باللي اكس هي ال سور 2 تيتا، ولا كاع سور 2 ولا كاع سور 2. مهم كي نروح نشتقها عندي الاول مشتق الاول في الزاوج زائد مشتق الزاوج في الاول، ثم غادي يجينا ال سور 2 ال طول سور 2 تسمى هذه كاع كونستانت، تسمى مشتقه تاع كونستانت. 0 في التيتا تروح لي 0، يبقى لي الزاوجه زائد هذا كيما راه في المشتق تاع هذا متغير، ثم يولي لي تيتا بريم. هذه اكس بريم. ماما حد الان راها باينه. سي بون نروح نعوضها في لينيرجي تاعي اللي هي او دي 1 sur 2 coefficient d'amortissement fois L sur 2 θ point au carré. سما هذه au carré L au carré sur 4. 2 au carré هي 4. هذه troisième énergie تاعنا.